توحشتك. كون شتي انا شحال. مالك؟ فاطمة ولات مبرزطاني على العربي. مالها؟ اش كاين؟ بحال عايقه بشي حاجة مخبياها. انت اللي منويه حبيبتي، ما عندك بجنبها، ما عندك ماش تخافي، خليك غير حداها. ماشي شنو داز مونيا وسليمان ودا هو الاخر ما عقلاتش علينا، مشات تساقت لينا الاخبار العربي، غتشعل فينا العافية. ثقي فيا، عارف اش كندير. تلقاو ديالها قرب دابا. شنو ندير؟ عرفتي l'affaire ديال ولدها باغا تخرجو من الحبس وتقلب على شكون اللي هز دقته. انا وجدت عليها dossier، ما باش نصيفط الصحافة تنكون انا وياك. ودابا envoyé. وانت هذا اللي كتعطي هاد الخبر واش تايق فيه؟ داك بشوية فالشوك العربي مشبع في كرشو مزيان، عارف اش كندير، ما دومني يشدوني. العربي الا مشاو تتبعوا هاد l'adresse mail كتصيفط بها هادشي راه جيبوك يجيبوك. انا راه العربي كل ايميل كنصيفطو بواحد l'adresse واحدة اخرى، خي عيو ما يتبعوا، ما عندهم ما يشدوا على البرق. هادشي ولا خلعني. ثقي فيا، ما بقى والو، غادي نشد البلاصة ديال التهمي ونحكمها في l'affaire، ونتهناو من هاد الصداع كامل ونعيش انا وياك. هادشي كامل كنديرو على ودك حورية، فهمتي؟ حدا راسك.